السلام عليكم اخواتي، مزيانين بخير؟ خاوتنا كنتواجدوا دابا حاليا في الحومه عائشة العرب. يعني اللي ما عمره جا الحومه عائشة العرب عبدي ديالي وكيسمع بالحومه عائشة العرب وما عمره جا لينا، هي هادي عبدي ديالي الحومه عائشة العرب. ها هي عبدي ديالي اللي كتواجد قريبا من حي دار غوري، دار موسيا، الطويلة، والطفال. هذه هي الحومه عائشة العرب. هانتوما الاخوان ديالي، اذا كتسمعوا بالحومه عائشة العرب وما عمركم ما جيتوا لينا عبدي ديالي، هي هذه الحومه عائشة العرب. ها هي كما كتشاهدوا معنا، حومه صراحة مزيونه ونقيه. هانتوما اخواتي، شني انا كنقول لكم دائما خصكم المواصلات. اذا كان عندكم المواصلات عمي ديالي مزيانه مسكينه هنايا صراحة الهواء نقي، يعني بحال اللي ساكن في الباديه، فهمتي المنظر، السكنة واعرة مزيونه بزاف. هانتوما اخواتي، هذه هي عائشة العرب عبدي ديالي. هانتوما مباشرة من حومه عائشة العرب، هي هذه عبدي ديالي. هاتينا اللي ما عمره وصل لعائشة العرب، انا جبت من حومه عائشة العرب، هي هذه عبدي ديالي كتواجد امام البربوري، قريب الشق البربوري. راه هو هذاك اللي بغى راه هي البربوري عبدي ديالي. وهذه عبدي ديالي كما كنقول لكم الحومه عائشة العرب. هانتوما الحومه عائشة العرب، هي هذه عبدي ديالي. وتحياتي للناس اللي ساكنين هنا في الحومه عائشة العرب، تحياتي ليهم، الله يعاونهم والله يسهل لهم الامور ديالهم. وانا جيت لعندهم باش الناس كاملة تعرف عائشة العرب. هانتوما عمي ديالي، وهذا السوق البربوري عمي ديالي. هانتوما دابا دخلنا للبربوري وعائشة العرب خليناها المال، وهذا السوق البربوري عمي ديالي. هانتوما عمي ديالي، وتحياتي للناس البربوري عاود. هانتوما عمي ديالي، تحياتي للناس البربوري واحد واحد. اصبع والسلام عليكم.